بسم الله الذي حديثنا هذا اليوم بقصيدة اسمها العباد. بسم الله الذي خلق الناس لا يعلوه أحد في المقياس، مضمون حديثنا هذا اليوم شنو؟ بقصيدة اسمها العباد. طول تذكرت اول قصيدة طلعت هواية طويلة، ما شال محد يا سالفة وقصة تشيلة، حتى الورقة صارت من كتب تسمى ثقيلة، حتى الورقة صارت من كتب تسمى ثقيلة. عاقل عون عاقل فاندر وحاول، طول الطف قصيدة فاتك فبو فاضل، فاتك فينا رب حيلة سبع جيلة قصايدنا عقل، من زغر سنة ولا ملة حلو فلا ظهر هالسوق به. يا أبا الفاض يا سيدي، يا أبا الفاض استأنفت الكلام باستعجال، أنا جاي أحكي لك. استأنفت الكلام باستعجال، أنقل للعاشقين عنه خصال، ما أقصر هالعقول وهو طويل، أجمل شخص قليل فيه يقال، عالفطرة سوال فطور وهاي للي يهوى، شايب حجحجاية والقدم كلنا سمعنا، هذا الله جماله يبين بعباس خلا، هذا الله جماله يبين بعباس خلا، حجة وعقل تذكر للقرآن أبحر، أرادوا يطفو النور تم بعبي الأكبر، وضحت الصورة كمل دور عمر نور أبوخ الحرة يتم، هو قمر السما صعب رسمه دخيل اسمه يخب الموسم. يا أبا الفاض يا سيدي، يا أبا ايش تحلك اني ان جئنا للحروب فهو الباب، عنوان ذو وضوح للكتاب، قد رباه علي نعم الاب، ابن للمرتضى هل يرتى عن عباس، قال الما يخاف من المهالك، لو ساحق للابوه والظلام هوايا حالك، بس من خزر العباس طلع قلب مالك، بس من خزر العباس طلع قلب مالك، ذاك اليوم ساهر بالافعال عامر، سبع سنين والناس سواها قدادير، سبعه من عمره ولي خزره يجب بزر عزم فوق العزم، ماكو من يومه سبع قومه على الحومه يضل شيخ الزليف. يا ابا الفاض يا سيدي، يا ابا قواهم الله، شد حيلك قد لقب الصديق والساعي،
منه عرفنا الله ابداعي فطفوا له سيف لا يقهر يقتل افرادا وجماعي لو راسل بالطف حتى داكل هو مذبوح صار كيف كل شي يقبض ويعيش كروح مملوح اخو زينب واللي يلاقي يكون مملوح مملوح اخو زينب واللي يلاقي يكون مملوح صعب ما له تفسير سوى الماضي يصير سوى الفتح بروس والكسره التكسير سيفه بيمينه ويلينو حيجر حيجر حتى النفس النهر مو ما يحجح حجايا ابو الراية زلم من هندرس يا بالفاض يا سيدي